شكرا على اي حاجة في حياتي، شكرا لمراد حيت بسببه انا كاينه هكا، ماشي غير من ناحية الخدمة ولا من ناحية بزاف الحوايج. مراد وقف معايا في des moments اللي كانوا عندي صعاب في حياتي. انا ومراد عرفنا بعضياتنا وحنا صغار بزاف، عندي 18 عام، donc علاش مالك دوي؟ donc كنت كندوز في واحد الفترة اللي كانت عندي صعيبة، شي حوايج اللي ما عمرني ما قلتهم وما بغاش نقولهم. donc لولا مراد ما كنتش غنكون انا دابا هنايا، كنت نقدر نكون في واحد العالم اخر. مراد رجل عظيم بزاف، كنقولها بزاف المرات وكنعاودها. الحمد لله عطاني ربي واحد الرزق اللي هو مراد، حيت الزوج الصالح رزق من عند الله سبحانه وتعالى. donc كنحمد الله على مراد، والله يحفظو ليا والله يحفظ لينا وليداتنا، وشكرا بزاف مراد.